cotation. Donc, on va les différentes comment dire d'abord. Donc, on a la cotation linéaire. Cotation linéaire alignée. Donc, linéaire, c'est la cotation horizontale ou verticale, imma افقيه imma عموديه. Alignée, كتعطيني une cotation inclinée. Donc, كتكون parallèle لهذيك la ligne de côte اللي كناخد. Donc, إلا خديت هنايا مثلا cotation linéaire, ناخد premier point مثلا, deuxième point, و فوالا على la cotation ديالي دارت. دونك المشكل عندي هنا هو ان هاد لي فلاش ديال الكوتاسيون مع ليكريتور مع سميتو دونك كبارين بزاف. دونك خصني اول حاجه نقاد لي بارامتر ديال الكوتاسيون عاد نقدر ندير لي كوتاسيون. بون دونك كنمشي لفورما ستيل دو كوت, فورما ستيل دو كوت فوالا, ولا كوتاسيون ستيل دو كوت لا ميم شوز. دونك هنا عندي هاد لو ستيل دو كوتاسيون ايزو 25 كي دوني بار ديفو. دونك نقدر ندير نوفو, نكري ان نوفو بهاد لو بوطون نوفو, ولا ندير موديفي. دونك ندير موديفي وغنموديفي لي بارامتر في لو ميم ستيل اللي هو ايزو 25. دونك عندي لي سامبول, نشوف بعدا لي سامبول. دونك عندي لي فلاش كبارين بزاف. دونك نصغر, عندي 250, غندير مثلا 2.5 فوالا باش نصغر لاطاي ديال هذوك الفلاش. الاسهم عندي الكتابه كبيره بزاف, لاحظتوا كما باين عندي هنا ادروات. دونك عندي 150 في لاوتور ديال الكتابه. دونك غندير مثلا 1.5. نقدر نبدل الستيل ديال الكريتور هنايا لا بوليس, نقدر نبدل لا كولور الى اخره. هنا الكتابه بوزيسيون دو تكست فيرتيكالمون يعني مع لا لين دو كوت, يا اما غندير سونطري, سيتير سونطري الكتابه كما كتلاحظوا هنا غتكون وسط لا لين دو كوت, يا اما او دوسو يا اما الاكستيريور. او دوسو مثلا غتكون الفوق فون. دونك انا غنديرها او دوسو ياك, والديكالاج ديال الكتابه مع لا لين دو كوت غندير مثلا 0.2. وافقيا غنديرها سونطري سيتادير الكتابه اونتر لي لين داتاش. هاد لا لين داتاش هي الاولى والثانيه, غتكون الكتابه لوسط. سواء غنديرها مثلا اكوتي ديال لين داتاش الاولى ولا الثانيه, ولا او دوسي فوق لا لين داتاش الاولى ولا فوق لا لين داتاش الثانيه. دونك بصفه عامه كنديروها سونطري. هنا الكتابه الا درتها اوريزونتال كتكون افقيه, واخا لا لين دو كوت تكون انكليني. دونك ليكريتور كتكون اوريزونتال. دونك انا غنديرها اليني بارابور ا لا لين دو كوت. اليني كتتبع لا لين دو كوت كما كانت لا لين دو كوت كتكون باراليل معها فهم. دونك لينيتي برينسيبال هنا الوحدات ديال الكوتاسيون بالنسبه لي ديستانس كندير ناخذ ديسيمال بريسيزيون جوج ارقام الفاصله ولا ثلاثه على حسب شنو عندي, غنخلي جوج. هنا الوحده ديال لي زونغل غناخذ دوغري مثلا, دوغري. بريسيزيون يعني عدد الارقام بعد الفاصله اللي غيبانوا في لا كوتاسيون. دونك هذه بالنسبه للكوتاسيون. اما بالنسبه باش كنرسم فكنمشي للفورما ستيل دو كوت كما قلنا, كما ديجا شفنا في لي سيونس بريسيدونت. فوالا نرجع لهاد لين عندي لي لين داتاش. لي لين داتاش هما هاد لي لين داتاش هما لي لين اللي كيحدوا ليا لا كوتاسيون منين بدات حتى لين سالات. فوالا دونك هنا هادي ديكالاج لوريجين, ستادير هي لا لين داتاش بشحال بعيده من لوبجي ديالي. لوبجي ديالي هو هذا اللي بالصفر مثلا هنا كما كتلاحظوا في هاد لابيرسو اللي كاين هنا. ديكالاج لوريجين هي هاد الفراغ, هذا الفراغ بين هاد لا لين داتاش ولوبجي ديالي. دونك هنا نقدر ندير مثلا 0.1. غادي نجرب هادو ومن بعد نعاود الا كانت شي حاجه ماشي اوموجين مع الديسان ديالي نقدر نموديفيها ماشي مشكل. هاد ايطوندي او دولا دو لا لين دو كوت هي هادي. هاد لا لين دو كوت هي هادي اللي كتكون فوق منها لا كوتاسيون. دونك ليطوندي او دولا دي لين دو كوت هي هاد لا لين داتاش بشحال فيها لا لين دو كوت, هي هاد الطرف من هنا حتى لهنا. فهمت. حتى غندير 0.1 اوكي. هنا الا بغيت نسيبريمي لين داتاش كتلاحظوا لا لين داتاش وحده كتحيد. بغيت نسيبريميهم بجوج كما كتلاحظوا كيتبقاو غير لي فلاش. بغيت نخلي وحده ادرواتي كتبقى وحده, بغيت نخليهم جوج كيبقاو بجوج. اوكي دونك كندير فيرمي. فوالا ها كوتاسيون ديالي مزيان. دونك الا كانت مزيانه سينو هنا هاد ليسباسمون بارابور لا لين دو كوت صغير,
نقدر نزيد فيه شويه. وهذه لي طوندي او دولا ديال لا لين دو كوت نقدر تا هو نزيد فيه. دونك نمشي لهنا غندير موديفي، غنمشي لي لين هما هادو لي لين داتاج. هاد ايطوندي او دولا دو لا لين دو كوت هي هذيك ديك الزياده اللي الفوق وهاد الشويه اللي فوق لا فلاش. دونك نقدر ندير 0.5 وهنا غندير 0.5 لا ميم شوز. اوكي فيرمي. دونك هنا عندي 0.5 وهنا 0.5 الفوق. الكتابه مزيانه، الكتابه مزيانه. نقدر نكليكي هنا ونديبلاسي لا كوطاسيون نقربها شويه مثلا هنا مكاينش اشكال. فهم. دونك فوالا هادي بالنسبه للستيل دو كوت. دونك نقدر نمشي نريبيتي ستيل دو كوت موديفيي. فوالا هنا لي لين دو كوت نقدر نبدل لا كولور ديالهم. لي لين داتاج نبدل لا كولور ديالهم نديرهم مثلا بالاحمر، هما غيبانو بالاحمر مثلا. نسوبريمي لي لين داتاج مثلا، غير عطيت ليكزومبل غير باش ناخذ فكره على شنو كيوقع. لي لين داتاج تسوبريما وخلاص، واخا ديرو بالاحمر. دونك الا رجعت هنا درت موديفي درت افيشي لي لين داتاج غادي يكونوا بالاحمر بيان سور. فهم. دونك فوالا هادي بالنسبه للبارامتر ديال الكوطاسيون. اللي عنده شي سؤال يقدر يطرحو ونجاوبو عليه بار لا سويت ان شاء الله تعالى. دونك شنو شفنا هنا بالنسبه لي فلاش نقدر نبدل الشكل ديال لي فلاش، اما فيرمي بلا يكون مثلث عامر ولا خاوي ولا بوان ولا اوبليك، يعني انتيري اللي هو انكليني مايل ولا ان بوان ولا الى اخره. دونك بالنسبه للكتابه حتى هي لا ميم شوز. نقدر نبدل لا كولور ديالها، مثلا ناخذها بالخضر مثلا ولا بالصفر. كوطاسيون نورمالمون كتخاد بالخضر بالصفر باردون. لاوتور ديال الكتابه نقدر نزيد نصغرها شويه. ديكالاج ديال الكتابه مع لا لين دو كوت ندير 0.5 مثلا بعدا شويه من الخط. اجوستي هاد اجوستي هادي الا كان عندي لي سباس ما كافيش، شي لي سباس ني با سيفيزون باش يكونوا التكست اللي فلاش او ميم طون بجوجهم يترسموا بجوج. دونك اشنا هو الحاجه اللي غادا تموديفيا وتمشي على الاكستيريور. دونك تكست وفلاش، دونك هذه كدار اوتوماتيكمون. ولا لي فلاش، يعني الفلاش صديق الكتابه كتبقى لداخل والفلاش هو اللي كيتموديفيا. ولا لو تكست كيمشي على الاكستيريور ولي فلاش كيبقاو هما. ولا التكست فلاش ولا كونسيرفي لو تكست اونتر لي لين داتاج. دونك انا نقول ليه كونسيرفي لو تكست اونتر لي لين داتاج. ولي فلاش الا كانت لا لين دو كوت ما طويلاش، لي فلاش يقدروا يتبروجطاو على الاكستيريور. دونك هنا نقدر ندير سوبريمي كاع لي فلاش سيل ديباس لو كادر ديال لين داتاج. الا كانت لا ديستونس صغيره ولي فلاش كبارين شويه نقدر نسوبريميهم كاع. فهم. هنا si le texte n'est pas positionné par défaut, placez-le à côté de la ligne de cote, au-dessus de la ligne de cote avec ligne de repère, au-dessus. Donc هنا le texte il ما كيتحطش. donc le texte هنا كيتحط automatiquement. sinon il a بغيت نبوزيسيونيه manuellement à côté de la ligne de cote ou au-dessus de la ligne de cote avec ligne de repère ou là au-dessus de la ligne de cote sans ligne de repère. دونك هنا فوالا هادشي المهم بالنسبه لاجوستمون هو هاد لابارتي هاد لي زونيتي شناهم. لي ديسيمال باش كنفرقوهم واش بوان واش فيرغول واش سباس الى اخره. فوالا هادشي اللي كاين. اوكي فيرمي. فوالا على كوطاسيون ديالي الكتابه بالصفر، ها لي لين داتاش بالاحمر.